Ceci va dans le sens de l'adoption d'une loi consacrée à la protection de la femme à part entière. Certains groupes pensent que ceci doit englober tous les textes de protection et doit être inclus dans le code de procédure pénale. Ceci englobera également les crimes de tout ordre et ceci s'inscrira dans le code de procédure pénale. Je vous remercie. مع كامل الاسف هذه الظاهره يعني كثرت وفي السنوات الاخيره زادت اكثر. يعني هناك عده اسباب سوسيولوجيه واقتصاديه واجتماعيه اللي يمكن علماء الاجتماع يفيدكم اكثر. في التقرير ديال المندوبيه الخاصه المندوبيه الساميه للتخطيط غنمشيو نقراو التقرير اللي كاين. حنا ما قلنا والو. الدوله كتقول ان كاين 6 المليون ديال النساء معنفات في واحد الدراسه اللي تعملت على 8.5 المليون ديال النساء. اذا حنا كنعتقد حنا كنصرحوا بشي حاجه اللي ما كايناش. ان 63% ديال النساء اللي كيصرحوا بالعنف، وهنا كنأكد على المصطلح ديال كيصرحوا. الا كان 63% فقط اللي صرحوا يعني اكيد ان هناك العديد من النساء اللي ما صرحوش، وبالتالي ان الحاله الوضعيه ديال العنف في المغرب هي جد متقدمه وهي جد كارثيه. S'il y a des gens qui disent il n'y a pas de violence, donc ils n'ont qu'à voir un petit peu les dossiers des hôpitaux. Donc il y a une violence. Pour nous, le rôle du ministère, c'est de témoigner déjà comme quoi il y a une violence et cette violence a besoin d'une loi. المشكل ان عندنا حنا يعني العيالات ديما هما على الهامش، يعني ما عندنا لا حقوق لا والو. يعني كتجي كتسمع هذا وهذا ولكن في التطبيق ما كاين حتى حاجه. يعني كتاكل العصا وتمارس عليك جميع انواع العنف، وفاش كتمشي كتبغي تاخذ انت حقك كتسمع شي حوايج ما عمر ما انا نطيحوا عليك في البال انك تسمعهم. بزاف مابقيتش كنقدر نجلس مع دارنا، مابقيتش كنقدر نخرج للزنقه. جات بنت اخرى تبدلت بزاف، لا حتى مع راسي تبدلت بزاف مع راسي ماشي حتى مع الناس. مابقيتش كنهضر بزاف، رجعت خصني نخرج بوحدي، خصني نبقى جالسه بوحدي. داك العنف الاسري اللي كيتمارس على النساء راه ماشي شأن خاص بالاسره. يعني صافي يعني واحد البيت اللي هو مسدود عليه الباب يعني خاص يتحل في فضاء خاص، بل هو شأن عام كيكلف الدوله ميزانيه كبيره، وانه كيأثر على اجيال كبيره على الاطفال ديالنا، على المستقبل ديالهم. ان الانعكاس على مستوى الماليه ديال المغرب درنا واحد الدراسه حول التكلفه ديال العنف على الميزانيه العامه. كان البعد من هذه الدراسه هو باش نبينوا ان ايضا الانعكاس ديال العنف ليس فقط على المراه وانما على الدوله. يعني داك المراه اللي كتعرض للعنف اكيد انها تغيب على العمل، اكيد انها غادي تحتاج تطبيب، اكيد انها غادي تحتاج القضاء، اكيد انها غادي تحتاج مجموعه ديال المستلزمات اللي غادي تكبد الميزانيه ديال الدوله واحد الماليه كبيره. هو ان المساله ديال الاطفال، لان العنف اللي كيوقع على الام وكيكونوا عندها اطفال فبطبيعه الحال الاطفال كيتاثروا، واللي اكيد هو ان داك الاطفال كتبقى داك الذاكره ديالهم ولو انهم كيكبروا. كاين الانعكاس الاني، يعني داك الالم اللي ممكن ان المراه تكون كتعاني منه. كاين انعكاس يعني اللي ممكن يكون على مستوى ديال العمل ديالها، على المردوديه ديالها. انا تنقول غير كيفاش غندير انا مع هذا القانون هذا اللي ضيع لي ولدي. يلا انا في واحد الحاجه اللي جديت فيها علاش يقول لي
هذه اللي مازال كان ما غاديش تنسى ليا ديال باش يقول لي فساد. من اجل سن قانون خاص بالعنف الاسري جبنا معنا اليوم اللي حضر هو اللي غادي نعطيوه النوامر لائحه ديال التليفونات ديال الناس مسؤولين، عندنا من رئيس الحكومه حتى لاخر فرد اللي كاين في الوزاره. On a essayé de programmer une activité d'envoi des SMS en collaboration avec d'autres associations au niveau national et avec Global Rights. C'est pour envoyer des SMS de plaidoyer pour les ministères, les décideurs, pour demander une loi contre la violence à l'égard de la femme et pour rendre réelle la Constitution. كنمشي كيتعرض لي في الزنقه ملي كندير 19 كنعيط للبوليس تيقول لي لالا واش كاين الدم، يعني حتى يكون الدم حتى يقتلني ولا يكون شي حاجه عادي يجيو عندي، ما كاين حتى شي حاجه. الوكيل كتمشي عنده كيجري عليك، ما كاين حتى شي حاجه. يعني الاداره المغربيه عامه فاش تمشي ليها امراه معنفه الا كانت بوحدها راه كيتم التعامل معها كاي ملف عادي ولا كاي شخص عادي. غالبا كنجبروا نفس المصطلحات كترجع شي باس مكان هذاك راه غير راجلك ولا هذاك راه غير خوك ولا هذاك، يعني انه عادي انه يضربك. ولا مثلا بعض الاحيان يعني عند الشرطه كيتجاهلوها، كيبغيو ما امكن انهم يحسوها بانهم ما عندهمش غرض باش انهم يدافعوا عليها. المراه اللي جات عندهم يعني مضيومه خصهم ضروري يعاونوها حتى تخرج فرحانه، حتى تخرج لداك الشيء اللي بغات. ان مهما كتكون هي معنفه وهما ما تيعاونوهاش راه كتجي كتعلم وكتمرض مرض نفساني. وفي البدايات ديال العمل ديالنا يعني في المرافقه ديالنا النساء من 2002 2003 كنا كنلاحظوا بان النساء كيتعرضوا لواحد العنف اللغوي. المراه امازيغيه كتولج محكمه فيها الطاقم اللي فيها من موظفين ولا حتى القضاة كيكونوا كيهضروا اللغه العربيه. هنا المراه كيبان لها بانها غريبه على هذيك المؤسسه. حتى العقوبات تبقى غير كافيه، لان غالبا ما يتم الحكم على الزوج المتهم بعقوبه موقوفه التنفيذ غالبا، يعني حسب ما نرى في المحكمه الابتدائيه الخميسات اكثر من 90% من الاحكام تكون موقوفه التنفيذ. وبالتالي فالزوج عندما يصدر في حقه حكم موقوف التنفيذ شهر او شهرين يعتبرها هو فرصه لممارسه العنف. بالنسبه لي انه ضوء اخضر لممارسه العنف، لان العقوبه غير رادعه بالنسبه اليه. حتى داك الفصل 53 ديال الارجاع المطروده للبيت الزوجيه، هذاك حنايا في الجمعيات عندنا يعني مشكل معاه، ديال ان كيفاش مثلا وحده معنفه ومطروده وخارجه من البيت الزوجيه كيفاش ممكن نطلبوا من المحكمه انها ترجعها للبيت الزوجيه. يعني غادي نرجعها لعند هذاك اللي عنفها، بحال كنقول له هاك كمل داكشي اللي كنتي بديتيه. فعلا راه كل هاد النساء المعنفات، النساء اللي كيتعرضوا للعنف من داخل الاسر ديالهم، راه عندهم مشكل مطروح، مشكل كبير هو ديال الاثبات، وسائل الاثبات. هاد وسائل الاثبات اللي كنهضروا عليها شنو هي؟ كاين شواهد طبيه وكاين الشهود كذلك. مثلا شهاده شهود، امراه معنفه في 12 الليل من طرف الزوج ديالها كيطلبوا لها من الشهود باش تكون عند هذاك يعني الدوسي ديالها باش ياخذ واحد المسار ديال ان يتحكم. من الشواهد الطبيه راه الا خصها تفوت 21 يوم عاد ممكن تعتبر جنايه، وهذا راه مشكل. راه في الغالب ما كيتعطاوش هاد الشواهد الطبيه اللي هما يعني اكثر من 21 يوم. وطول المساطر وطول الاجراءات والصعوبه ديال التنفيذ حتى بعض الاحكام مثلا ديال النفقه هو اللي تيخلي لي فام تيختاروا طلاق الشقاق وكيسمحوا كاع في الحقوق ديالهم. في 2004 كانت مدونة الأسرة الجديدة، كان القضاء كيمنح هذه المتعة للمرأة حتى لحدود سنة 2011. جا اجتهاد قضائي وحرمها من هذه المتعة. بناء على اجتهاد قضائي حرمها إلا دارت هي الدعوة، وطلبت فصل العلاقة الزوجية مع الرجل ما كتاخذش هذاك التعويض، ولكن سابقا كانت كتاخذ هذاك التعويض. وإذن هناك حالات عديدة بالنسبة للرجال تيتعمدوا
انهم يمارسوا العنف ويضيقوا على المراه ويطردوها على اساس بتمشي هي تيقول لها لا بغيتي تطلق سيري ديري انت. بالنسبه لي ما كاين حتى حاجه، ديجا عييت بهادشي، حتى حاجه ما تشدات ليا. ما عندناش فلوس وما عندناش باش غنهضروا، ما تيديوهاش فينا حتى تنوقفوا في المحكمه ولا عند البوليس ولا فين ما مشينا لا تنبانوش قدامهم، حيت ما عندناش كليان باش ندافعوا على نفسنا. غادي يديروا لها بزاف ديال الحاجات باش يحميوها، اما غادي يستناو داك الراجل باش يلتزم ولا يديروا بزاف ديال الحاجات باش يحميوها. قالت لك بينا راه الجمعيه ما كتخدمش غير هكا، قالت لك دابا هذاك الشيء اللي منصوب تمايا راه من المشاكل ديال العائلات كاملين، يعني حتى المشاكل ديالكم نتوما راه غادي ترسم تمايا مازال. ولدي الترابي تكون الصغار. ومن بعد كنتفاجئوا حنا كجمعيه انا ملي كندوزو شي عرض مسرحي في شي منطقه كنتلاقاو مجموعه ديال الحالات ديال النساء. يعني كيصعب باش نقولوا ان المراه تعرضت للصفع بدون الاهانه او تعرضت يعني لواحد النوع من العنف بدون اخر. المراه فاش كتعرض للعنف كتعرض يعني في نفس الوقت هو عنف مركب، عنف اقتصادي قانوني مادي نفسي الى غير ذلك، وبالتالي الجواب على هذا العنف ما خصو يكون ياخذ بعين الاعتبار هذه التركيبه، ويكون ايضا واحد الجواب خاص. اذا القانون الخاص ضد العنف نظن انه سوف تكون فيه حمايه للاسره بكاملها، و هي وسيله ردع للازواج، وهو الوحيد الممكن ان يقلص نوعا ما من هذه الظاهره. Parce que les lois que nous avons maintenant au Maroc, c'est pas vraiment suffisant pour défendre les droits humains de la femme et surtout la violence à l'égard de la femme. Nous avons le code de la famille, il y a le code pénal, mais il y a des vides, surtout au niveau du code pénal. Mais au niveau du code de la famille, il n'y a pas des articles qui est spécifique qui peut vraiment juger la violence à l'égard de la femme. أما إذا بقات القوانين أو النصوص القانونية اللي كتحارب العنف مشتتة ما بين قانون الشغل القانون الجنائي ومدونات الأسرة، فهذا فيه يعني تشتيت ديال المجهودات وما فيش ضمان أكثر للحقوق ديال النساء داخل المغرب. من هنا الحقوق ما كاينش اللي يحمينا، ما كاينش مقهورين في الدنيا هذه، راه ما عندناش الحقوق ديالنا نهائيا. كاين جوج الحالات، غير اما الحكومه خصها تجيب واحد المشروع قانون كيخصها تدرسو توجدو وتجيبو للمؤسسات التشريعيه، واما راه القانون والدستور تيعطي الحق البرلماني باش يجيب واحد المقترح قانون، وبالتالي حنا تنقولوا بانه الحكومه اللي عندها واحد المجموعه ديال الكفاءات وديال المستشارين وديال الخبراء خصها توجد واحد المشروع. اذا حنا تنقولوا خصها الحكومه يعني دير واحد العمليه استباقيه وتبادر وتجيب واحد المشروع، والا ما جابتوش واحد النهار راه غادي يجيبوه البرلمانيين والبرلمانيات. اذا كانت امكانيه ديال اللي زودونا الى قالوا بان نتمنى كجمعيه والى جانب باقي الشركاء اللي كيشتغلوا على هذه المساله ديال اقرار قانون خاص حول العنف انه الدوله توجد قانون خاص لمحاصره هذه الظاهره اللي كتعرف واحد الانتشار واسع داخل المغرب. باقي الشركاء اللي كيشتغلوا على هذه المساله ديال اقرار قانون خاص حول العنف انه الدوله توجد قانون خاص لمحاصره هذه الظاهره اللي كتعرف واحد الانتشار واسع داخل المغرب. ان بتجاهلها كان نوعا ما كناخذوا البلاد بواحد الشكل عوج، يعني ما غاديش بشكل متوازن، ان كاين واحد الشق كبير من المواطنين ما عندوش حقوقه، وبالتالي ما ممكنش نقولوا ان نبنيو الدوله ديال الديمقراطيه. انا اللي غادي ناكد عليه هي كخلاصه ان حنا حاليا في ظرفيه غنقولوا استعجاليه، وماشي غنقولوا حنا نريد قانون خاص اليوم وليس غدا. الا بغيتي تقول حنا محتاجينه قبل اليوم. لنجعل حقوقنا الدستوريه حقيقيه وليست صوريه. بغيت ولادي يعيشوا بلا عنف في حياتهم. بغينا العنف ضد المراه ما يبقاش طابو. بغينا قانون يحمينا من العنف. بغينا قانون
بغينا قانون يحمينا من العنف. نريد قانون يحمي يجرم لا يتسامح وثقافة العنف. بغيت بناتي يعيشوا في حياة ما فيهاش العنف. بغيت من الدولة تحمي النساء من العنف. لا العنف في مجتمع ديمقراطي. بغينا قانون اليوم ماشي غدا. Je veux que mes filles grandissent dans un monde sans violence contre la femme. بغينا حياة بلا عنف. حان الوقت لاستصدار قانون خاص ضد العنف الأسري. Quiero que la violencia contra las mujeres deje ser tabú. نش تمغاص أزوقي جنب الحياة بلا العنف. Tous contre la violence.